سلام سلام كمية صنحو فتوات تخاتلتنا ببزلخمو سلام كوخونو لتمنخو عملو مدبر ما حدث حقوق بسترات امونغو ايرتران تግራይን ነተሰማይ ይዝርከብ ዘሎ እሱ ድማ ኮሎኔል ገብረ ጻዲቅ ድማ ባሕሪ ኤርትራ ዋጋ ተኸፊልዎ እዩ 30 ዓመት ድማ ምሁራት ኤርትራውያን መስዋዕቲ ከፊሎም ባሕሮምን መሬቶምን ነፃነቶም አረጋጊጾም እዮም ክብል ሓደ መልእኽቲ እንዳሕለፈ ይዝርከብ ዘሎ ብዛዕባ እዚ ድማ ብሓደ ኮይና ከድሪና ካብ ምሳል ድማ ፖለቲከኛ ኪዳነ አመነ ድማ ሓዘንኩም ሓዘና እዮም ዝበሉ ኤርትራውያን ሕዋትና ተራእዮም ክብል ፖለቲከኛ ኪዳነ አመነ ሓደ መልእኽቲ ይዘለፈሎ ብዛዕባ ዝውን بحاد خوينا كنرينا كابز مصال دما بوليتيكيا ابيل غير مدهم دما نا ايرترا حزبي كم كالوت عدي ايكونا نريو كم لاتنا حزبي انا نريو كبل حدا ملختي يزحلفلو بزعبا زون بحاد خوينا كنرينا كابز مصال دما اتو امان لسفا دما بزعبا مكلاكا ناب تكري دمبرات هنو زولو حطو بزعبو دما اتو امان لسفا دما حدا حدش حبريتا اندا كافول يزركب زلو بزعبا زون بحاد خوينا كنرينا كوم دما نزيامون كارز مساسولو حسوتات يزلكم ماتيلخو سامو وداتا زي فيديون حابيركم تصنحو الشمو فتوات تخاتاتلتنا قدامي فيديو دما ፖለቲከኛ ኪዳነ አመነ ደማ ሓዘንኩም ሓዘና እዮም ዝበሉ ኤርትራውያን ሕዋትና ተራእዮም ከምኡውን ብስም ሓገዝ ዝሰርቁ ኤርትራውያንን ኣለው ክብል ፖለቲከኛ ኪዳነ አመነ ሓደ ዘሕለፎ መልእኽቲ ኣሎ ብዛዕባ እዚ ድማ ሓንቲ ቪድዮ ሒዘልኩም መጽ ያለኹ እስኪ በዛ ቪድዮ እዚ ድማ ላይክ ምበር ጀምር ሓዘንኩም ሓዘና እዩ ዝበሉ ኤርትራውያን ሕዋትና እዮም ትማሊ ወይ ከዓ ቅድሚ ፕሪቶሪያ ዝነበረ እዋን ከም ትፈልጥዎ ካብ ኤርትራውያን ሕዋትና ላዕሊ ኣብ ጎን ህዝቢ ትግራይ ደው ዝበለ ህዝቢ የለን أفتوان صبابا مالتي العلز خونه حزبي ويقع العلز خونه لهيك ني عالمنا أو قوننا مسانا زحزونو حزب تقراي تخيون هاللي موطن مأتون سيئنن هاللي بتأميت كرقف خبا توسين لن هاللي جنزو زواتو حاجز زقور مسانا زحزونو including شعوب صار منغستي ኤርትራ ዝነበሩ ናይ ተቃውምቱ ማለት እዩ ድሕሪ ፕሪቶሪያ ናይ ራእይ ለውጥ ገይሩ ድሕሪ ፕሪቶሪያ ቶም ምሳና ዝነበሩ ተቃውምቲ ናይ ኤርትራ ናብ ጎኒ አብይ አሕመድ ከይዱ ካባና ተፈልዮም ናብ ጎኒ አብይ አሕመድ ከይዱ እዚ ጥልመት እዩ ብሓደ ክረአ ዘሎ ማለት እዩ ምግልባጥ ማለት ንሱ እዩ ካብ ጎን ህዝብ ትግራይ ናብ ጎን አብይ አሕመድ ናብ ጎን ነጽናት ኸይዱ ለዚ ብምግልባጥ ክኽሰስ እንድሕር ኮይኑ ኮናን ናቶም ከዲዕና እዮም ዘለና ሕውነት ሽዑል ነይሮም ሕዚ ከዓ የማና ኢድ ናይ ጽንተትኩም ኮና እንድሕር ኢሎም ንሶም እዮም ቅዋሞም ክግምግሙ ዘለዎም እዩ ሓደ እምበር ንሕና ምስኣቶም ክንባእሰ ይንደሊ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ክንባእሰ ይንደሊ ምስ ኩሎም ክንሰርሕ ኢና ንደሊ ኣብ ውሽጦም ዘሎ ጉዳይ ንዓቶም እዩ ዝምልከት هلونا حزبنا مسرت غيرنا خنقاساس كلنا ግን ኣብ ጎንና ነይሮም ድሕርና ጎን አብይ አሕመድ ከይዶም ምንም ክንገብሮም አይንግል ንሓዝን ትትማል ዝገብርዎ ግን ዝርሳዕ ይኮነኒ ሓደ ክስመረሉ ዘሎ ካው መን ይኸዲዕ ዝብልውና ያው አንተ ወስሚረሉ ካሊ ንሕና محزنت ኣብ ጉባኤና እውን محزنت ኢና ኣጽዲቕናዮ ጽምደውን ተተባለ ጸገም የውልን ሽሙ ብዘየገድስ ኣይኮነን ኣብ መንጎ ህዝቢ ትግራይን ህዝቢ ኤርትራን ኣብ መንጎ ህዝቢ ትግራይን ዝኾነ ህዝብን كساب زواتنا كساب زربحنا محزنات كنفتر مثلنا أيو عاوزي أمبرر زولا مني نحنا محزنات كنقول كلنا من يزج النقزلو نمنتا يزج النقزلو نوينهم فلي خواطكم يخم بنا إتا أجندا نمنتا عم تحوس زلهم فلا ليقوعكم كم تتقسيو بدحري مجرجا عدتات نلاقكا أنا واسمرا بزيون بستفلالي ناب تجرايون نلاقكا مسمن منجست تجرايون مسمن جست إيرترا نخباس هذا فترنا يا حدنت نخت الزرق بدحري مجرجا وزي كندي حتو تغيزلو كم ده عنتو قد فايون تقصب بدجون هجرات نلاقكا نمباس زي مت ما نكفتر ما أكلنا فاين سرعة الشواذ ولا سرعة الشواذ ولا سرعة زجورة زخون يكون من كسراس بزي كخفات بزي كان بوقع متاو كلي أجندة يقولون ስለዚህ አውዚ ዝግራህ መሪሕነት ኣብ ትግራይ ይኹን ኣብ ኤርትራ ይህሊ ኢለ ኣምንን ካብ ፈውሳል ድማ ፖለቲከኛ አቤል ገብረ መድህን ድማ ናይ ኤርትራ ህዝቢ ከም ካልኦት ዓዲ ከም ገራውትና ኣይኮና ንሪኦ ከም ናትና ህዝቢ ኢና ንሪኦ ክብል ሓደ መልእኽቲ እንዳሕለፈ ይዝርከብ ዘሎ ብዛዕባ እዚ ድማ ሓንቲ ቪድዮ ሒዘልኩም መጽ የለኹ እስኪ ነፍታ ቪድዮ ክሕፈኩም ከምናተይን ከም ናይ ውድናን መግለጺ መትከል ናይ ኤርትራ ህዝቢ ናይ ኤርትራ ተዓዲ ከም ዓዲ ከም ቻይና ከም ሱዳን ከም ካሊ ዓዲ ወይ ከዓ ከም ጎረቤት ዓዲ ኣይኮና ንሪኦ ከም ናትና ህዝቢ ንሪኦ ማለት ዓዲ ንሪኦ
سنة زولي كريم بارتم خوانا زنورنا قواموني بارتم سكونا ون أو مانيفستنا ون بقلت زغمطناي بسرعة أنا بوزع قدات تراهو عدن هزبني يكون هني اللي أنا كوزيد أنا بقص حز خبر زلوا مستحزن يا هون تفتح خبر الله هون زلوا زول نجارات حدا يجبط نجار نيا أحمد مش كله ثلاثين أنا هتفنى يدلي مش كله ثلاثين إحنا خلنا كلا هالقد فقدنا كنا زي تفلت بداي دليتنا يا أحمد نسي دليتنا بتسقنا سي دليت بتسقنا زي حضر تجارو ونسي هستجاي سيرترا السودان مسافر مسوحرة أبتغى زلوا أكلات نورمال هذا شيء كتفتر كديتاي سلام مفترها أني وسلام كتفتر سعر مقوارا عندهم كانوا لعلوم خديك بو سعر مقوارو صبوا يبهلتنا نورمال هذا شيء مفتر وتخكلي ألانس جن نيسلتي ترح خون أي بقى بهلتنا رها إيرترا بوليتيكا له فلان إيرترا بوليتيكا بشعبي أزم رحنا إيرترا بوليتيكا لتهاجرونت هنزامي هنسانيو هنزام هاجرونتي زينو فبيكي بتعمي أبناء تجري زلوا الرأي بتغاراني دعسو بيراو الله تجري بيراو الله ناي تجري بيراو قوم ناي تجري كم حدقو يرز وصري he's wrong حدقو تعبى عد زيان 130 مليون زلوا عدي قوامي حدقو ساعة نيرتا حدقو بتقريني هذا حسب تقرأ يكون زي كل سوالهم استراتيجي عبد الحكوين استراتيجي كورك كلنا عندنا احنا تقرأ كم هاجر دو كتبل كم بير دو كتبل لو أخصل زفكر بوليتيكا هوا بإرتراح وكل الله بالتين احنا كابز مصعدما أزم حوارا ميدا أزارا ويلزل دما كونريل قبل صادق دما بحر إيرترا واقع تخفلون 3 عامات مهرات إيرتراويان مسوعدي كفيلهم بحرمون مريتهم نانسانتهم أراغاغيسهم يمز بحر دما ناي إيرتراويان طرح أيو كبل كونريل قبل صادق حدا زحلفو ملختلو بزعبو حيزلكم ما تيلخو سي نفتا فيديو كحلفكم أنصار إيرترا كنسلا في دلي أنصار بحراون كنسلا في دلي أي خونن بتي أبلع الحزب بتكرايز بس جونوسايد زين الدرادر اللو حتى تخلوه على كوانت خونه حزون جن بسمعيت عين خدن بحر زدلن تخوينو بحر حزب إيرترا بعلو تقاليسو بحرون مريتو زملسه حزب إيرترا نسلاس عمد كبرات دقو خفيلو زرقاقصو مسل عرسوسانو نزعنا تمسير لولو اوزي مسحدك زخونه حيل متحبار نتستقالس قالو علامه مشير رافيو قال يوم كاب تقراي زبقولو صقعتنيا مبسباس زتقعم سبات ودب بالو بحرታት بالو حزب ኤርትራ يغبو انزبلو اب كمزي زبل اكوي ነገር زي مستاف متكلي زحت قال يوم اسلالفهم زغيرو ناي غزات دربታት ناي وررت تحساسبا زحازو عسببانا هنا اي زبانا هنا اي حزب تግራይ كوم ايكونن زبل حزب ኤርትራ ተቃሊሱ ዘረጋገጾ መሰሉ بزي مشررا في حلولو ازي متكلاو امنت نا حزب تግራዩ مسل عرسه وسانه حزب تግራይውን كفتلو كامتكل يوم كبغسو زغبو ስለዚህ ابز حلفه 5 ዓመታት ዝነበረ قوام كنكور علو زغبنا قواموني ንሱ ዝወለደ ከም ዝበልኩሞ ናብ ዝለዓለ ምሕዝነት ዝሰጋገር ዘሎ ስለዚህ ሕዚ አፍታ ዘለና ያ ወቅት ኮይና ህዝብ ትግራይ ናይ ህልውና ሓደጋ ኣብ ዘለሉ እዋን 40 ሚእታው መሬትና ኣወረርቲ ኣብ ዘለሉ እዋን ሕዝውን ክነጥፈኩም ኢና ከም ህዝቢ ክነጽነትኩም ኢና ኣብ ዝበሃለሉ እዋን ምሕዝነትካ ምጥንኻር ብጣዕሚ መሰረታውን እዋናውን ጉዳይ እዩ ኣብዚ ጉዳይ ዝዓሙ ሰባት ድማ مسجانا يقبون طرح زي كونس كن حجزهم زقبنا هافتام يزبل درافي يزبل غازيتنيا ربح يقدس يزبل كله ابز سنة علامة عسيلو كسرح زقبويو مريتنا لو الاو مريتنا توم راحات تقراي زبهالو ناي تصتا ربح لنا ناي ايكونومي ربح لنا زي تمل لنا زي تملس مريت لنا بتحت وررت زلو حزب لنا زيهم كلهم نمملاس يتم حزنت بتاع مقداس سلازخونه
حزون كم تمالي مسكن حبرم زقبنا هزبتات مدمع حدا مسكون زخنا هزبتات محزنتنا متنخارن زي محزنت زي بزتتنخر من قدي نابزل على درجة موسادن وعال حدر زي بلو كل فتاو تقرايك صعب وزقبا سناي تكباري كبلي دل كبز مصعد لما حيل زلوي دما تنقول أبي أحمد دما حانتين زينان بروباغاندا إيو كبل حيلة حدا من أختين دحلة فيزر كبزلو اسكي سمينين ملس تاتون قولنا أبي أحمد قن حانتي يحزي زينايا بروباغاندا ما نمسل زمرحو عساس قساس حزل كاس لازمته ما نمسل زمرحو أي بفتص ما يعصفن قالاتي اللمون كون غليو مالت أي تطرطرية أي تولن المجم قالاتي اللهم كون غلنا جنرالات تقراي بزي غيركم كيدكم نفانو انت فيهم بزي غيركم نقولا انت فيهم بزي غيركم شعبية انت وقعهم لي سلازي كندي أكل كاريمتر كندي أكل هكتارات كندي أكل انفستمنت كندي أكل بليونات قرشي كلهم غالي سلازي كبدن جغننتن سسعن جغننتن كحابيرن سلازي خدا انت سسعم تتاليلم كون خوليو سسعن جغننتن حابيرن سلازي خدا وانت سسعم كيدم كون خوليو غنا انا خو ما يطرطرومن كابز مصعد دما أتو أمان السفا دما بزعبا مكالاكيانا بتقراي دنبر كا أتو استبعال حطو بزعبو دما أتو أمان السفا دما حدا حدش حبرتا أندا كافلي زر كبزلو بزعبا عزي خيزانكم ما تيلخو اسكي نفتا فيديو كحفكم ሰራዊቴን ወደ ድንበር አስጠጋለሁ የሚል ጥያቄ ቀርቦላቸዋል የሚል ሩመር ከመነሳቱን ተከትሎ ያ እንዲሆን አልተስማማንም የሚል አስተያየት አጋርታችሁ ነበረ። ግልጽ እዚህ ላይ ያለው ነገር ምን መሰለ ትግራይ የጦርነት አውድማ ለማድረግ ፈቃደኞች አይደለንም። በቃ ይሄ ነው በቃ አቋሙ። ይሄንን ነው አቋማችን። የኢትዮጵያ መንግስት ከማንንም ጋር ለመዋጋት ወደ ጦርነት ለመግባት ትግራይን ባትልፊልድ ማድረግ አንፈልግም ነው። ምክንያቱም ትግራይ በቂ የሆነ የጦርነት እንትን ያሳለፈ ህዝብ ነው። አይ እኔ በህግ በተሰጠኝ ስልጣን መሰረት ወደ አካባቢው ድንበሮች ሰራዊት ማስጠጋት ፈልጋለሁ ቢል አይ ማለት የሚቻልበት የህግ ማዕቀፍ አለ። ምን መሰለ ወደዛ ለመምጣት እኮ ትግራይ ልክ በትግራይ ውስጥ ያሉ ችግሮችን በመፍታት ትግራይ የትግራይን ክልላዊ ቁመና የመመለስ ግዴታ አለበት መጀመሪያ። እሺ ሞፍቱ ተከታተልትና ለማዕተራና ሐበሬታ ነጂ መስኒሩ ሳከሳለ በሐዲስ ሰነረኸብ ቪዲዮ ጻሁም ላይክ ባርኬ ድርሶ ሰናይ ጊዜ